السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونون بخير. اكيد ما نسيتوا تطبيق صيد الاسماك اللي شرحناه قبل فترة وسوينا عليه اثبات سحب، والتطبيق صادق بس يحتاج مجوهرات حتى نسحب. تمام، هذا هو التطبيق اللي نشرته قبل 3 اسابيع، سحبت منه 10 سنت و30 سنت. خلينا نروح للتطبيق. شباب، شلون تجمعون جواهر حتى تسحبون؟ عندك طريقتين. تمام، اول طريقة والطريقة هاي المهمة ان تدعي الاصدقاء. منين تدعي؟ تجي تضغط على دعوة الصديق، كل شخص تدعيه تحصل على 8 جواهر. تمام، كل شخص تدعيه تحصل على 8 جواهر، والشخص اللي تدعيه هو ايضا يحصل على 8، يعني انت تحصل على 8 وهو هم يحصل على 8 جواهر. تمام، هذا اول شيء. ثاني شيء مشاهدة الاعلانات، مثلا تلعبون، شوف انا صراحة اصيد سمك، شوف هاي كلها عملات رقمية. عندك باليوم تقريبا 5 الى 6 اعلانات تقدر تشاهد بيها. يمكن انا خلصنا الاعلانات. ايش بيها الصنار؟ دقة في عيني. شوفوا شباب، تنطي اضافة، شاهدت اعلان، خلينا نكمل الاعلان. مرحبا. شوفوا شباب، كمل الاعلان، كان عندي 96 صار 97. تمام، عندك متاح الاعلانات 5 الى 6 باليوم تقدر تشاهد اعلانات. شوفوا شباب، انت عندك الرصيد. تمام، هذا السحب اللي الشخص اللي يسجل جديد هذا مو متاح. شلون يصير عنده متاح؟ شباب لازم تحول. شو تحول؟ تحول هاي النقاط. هسه مثل ما اشوف عندي 21,000 عملة. تمام، لازم احول من هنا حتى ينفتح عندي السحب. راح نعطيه زائد. شوفوا شباب، من نصرف الشخص الجديد اللي يسجل، من يسوي صرف راح ينفتح عنده السحب هناك. تمام، انا السحب عندي مفتوح، تجي على السحب يانا تقدر السحب، شوف ينفتح يانا السحب. شوفوا شباب، عندي بعملة اليو اس دي 7 دولار، عملة الماتك عندي 9 دولار، عملة الايثيريوم عندي 0.44، يعني بس اي هذه، شوفوني بس اي هذه تساوي تقريبا 50 ورقة، بس اي هذه. شلون اريد اسحبها؟ يحتاج مني جواهر. شوفوا ايش قد جواب، شوفوا ايش قد جواهر احتاج حتى اسحب 0.01، يحتاج مني 8142. اذا اسحب 1 سنت من هاي العملة، مثل ما قلت لكم 1 سنت من هاي العملة تقريبا يساوي 10 ورقات، يحتاج عن 81,420 ماسة او جوهرة. تمام شباب، اهم شيء الجواهر، اهم شيء الجواهر، جاء عيدة لكم. وعملة البيتكوين ايضا، شوفوا شباب، كل شيء تسحب لازم جواهر. راح اسحب هسه اني من عملة اليو اس دي على محفظة او منصة او اكس. تمام شباب، الموجود المحفظة هي ما غيرت. تضغطون، شوفوا حسحب 10 سنت، راح اضغط عليها، انطي شوفوا شباب، حليت الكباتشا. تم تقديم طلب السحب بنجاح. سحبت 10 سنت من عملة الدولار اليو اس دي مع العملات الرقمية. تمام، في القيد الانتظار. شوف اي شخص عنده هذا التطبيق او راح ينزله، تمام، وراح يسحب اول شيء 10 سنت، ال10 سنت يحتاج ل35 جوهرة. اي شخص ما يريد هاي العملة، يعني ال10 سنت، ينطيني اياها، انطيها المعرف مالي او الموقع مال عملة اليو اس دي. تمام، وراح انطيه عملة، راح انطيه نقط سنتات 400 نقطة. تمام شباب، اللي يريد، يعني اللي ما يريد هاي العملة. هسه راح ننتظر السحب يصنع على محفظة اوكس. شباب السحب وصل مثل ما تشوفون، الحالة تمت. شوفوا شباب، جاني اشعار على منصة اوكس مثل ما تشوفون قبل 13 دقيقة وصلني 10 سنت على المنصة. خلينا نروح للمنصة. مثل ما تشوفوا شباب، سحب وصلني خلال ساعة 10 سنت من عملة ال USD. تطبيق صادق بس يحتاج جواهر، ومثل ما قلت لكم الجواهر تقدر تجمعها عن طريق الإحالات وعن طريق مشاهدة الإعلانات. وأي سؤال أو استفسار أنا بالخدمة. لا تنسوا اللايك والاشتراك، وفي أمان الله.